السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأحسن صحة وأحسن حال دايما يا رب. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض كده أكلة دسمة حلوة جدا. انا هنا عندي جوزين حمام او سمان صغنن هو شوية. تمام، انا كنت شايفاه كده في فتح الله متبل، فقلت ان انا ايه، اجيبه كده اجرب التتبيلة بتاعتهم. تمام. يعني التتبيلة انا كنت شايفاها طماطم وفلفل وبهارات طبعا، واشكال كده، يعني اشكال بهارات كده غريبة كده حلوة، فقلت ايه اجرب التتبيلة دي. طبعا ما فيهاش زبادي ولا الكلام ده كله. تمام. انا هنا عندي هعمل كده على طول صدمة للحمام بتاعي. هحط هنا كده معلقة من الزبدة. عندي هنا كده يا حبايبي حطيت كده قطعة من الزبدة على معلقة من الزيت، وهنزل بيها كده بالحمام بتاعي على طول. نزلت كده يا حبايبي باول اتنين اهم كده معايا، مش هكتر عشان الحمامية تاخد مساحتها كده. انا حطاهم طبعا على الظهر، ماشي، تاخد بس كده صدمة. وانا عندي هنا شوربة فراخ. تمام. يعني الشوربة موجودة، فانا هستخدم الشوربة دي برضو في سلق الحمام اللي عندي. تخيلوا بقى طعم الشوربة دي يبقى عامل ازاي، شوربة فراخ وشوربة حمام. طبعا تبقى غنية وجميلة جدا. هسيبها كده لحد ما تاخد لون من الظهر. بصوا كده يا حبايبي، اخدت لون كده من الناحيه دي، وقلبتها الناحيه التانيه برضو تاخد صدمه كده حلوه. طلعت كده يا حبايبي الاتنين الاولانيين، وحطيت التانيين كمان برضو نفس الطريقه كده، ياخدوا تشويحه من الوجهين. تمام كده يا حبايبي، قلبتهم برضو كده الناحيه التانيه. الريحه حلوه قوي، ريحه التتبيله جميله جدا. يعني انا اول مره بصراحه ان اجيب الحمام او السمان متبل من بره. تمام، الريحه جميله جدا وحلوه قوي. زي ما احنا شايفين كده يا حبايبي، خلاص اديت كده تشويحه حلوه كده للسمان اللي عندي، والشوربه هي غلت. هنزل بيها كده على السمان على الشوربه على طول. الشوربه هنا كده يا حبايبي هي بديها غلوه. تمام، تغلي بس كده معايا، وانزل بالسمان على طول. غلت كده يا حبايبي خلاص الشوربه معايا، انزل كده بسم الله اهوت. هوطي النار طبعا بعد كده، بس انا مديها فرصه عشان ايه تغلي الاول. احطها فيها وهي مغليه. جربوا بجد انكم تستخدموا الشوربه في اكتر من لحوم، يعني ممكن في بتاعه في اللحمه ينفع تبقى جميله جدا، لكن طبعا شوربات الكوارع والحاجات دي طبعا لا. تمام، يعني دي كده شوربه فراخ وسمان مع بعض. تمام، ننزلها كده، نوطي بقى كده النار. هنعمل مع بعض بقى كده يا حبايبي مكان السمنه بتاعه، مكان يا حبايبي التشويح بتاع السمان. حطيت كده بصلايه ومعاها قرن واحد من الفلفل حسب الرغبه. تمام، نقلب كده تتشوح معايا. وطبعا زودت كمان قطعه من الزبده عشان خاطر تديني الطعم الحلو في طاجن الباميه بتاعي. هعمل كده جنب الحمام طاجن باميه صغير. تمام، نقلب كده لحد ما تتشوح معايا. تمام، اتشوحت معايا كده البصله خلاص يا حبايبي، مش محتاجه انها تاخد لون معايا ولا حاجه. وعندي كمان الباميه بتاعتي دي طبعا كيس كده كنت جايباه من فتح الله برضو. تمام، كيس مفرزن يعني. هنزل بيه هنا كده على البصل اللي عندي. نقلتهم كده يا حبايبي في حله صغيره عشان اعرف بقى اني اقلبها كده وتتشوح معايا كويس. تمام كده يا حبايبي خلاص اتشوحت معايا. هبتدي بقى اني احط عليها حبه كده من الشوربه اللي هي مليانه بهاريز بتاعتنا الجميله الحلوه دي. تمام، ومجهزه كمان صلصه معايا مفرزه. الوجبه دي يا حبايبي سهله وسريعه جدا. يعني خطواتها مش صعبه خالص، تقدري تعمليها كده في اي وقت تكوني مستعجله فيه، وتديكي كده نتيجه حلوه بامر الله. جربي بجد طريقتي انك تحطي نوعين من الطيور لشوربه واحده، بجد بتديكي زي شوربه المطاعم بالظبط، نفس الجوده ونفس الطعم. نزلت كده يا حبايبي بحبه الشوربه، بجد الريحه تحفه جدا، والتتبيله اللي هم عاملينها جميله قوي قوي قوي، بجد جميله. يعني التجربه دي ممكن ان انا اجربها تاني، بجد عجبتني. هنزل بقى كده بالصلصه بتاعتي. نزلت كده يا حبايبي خلاص بالصلصه بتاعتي. طبعا الصلصه دي انا كنت شايلاها متسبكه، فمش محتاجه اني اضيف لها صلصه ولا اي حاجه، يعني هي كده مظبوطه. تمام، هنزل كده بقى بالبهارات بتاعتي. البهارات كده يا حبايبي ربع معلقه من الفلفل الاسود، مكعب مرق الدجاج هنزل بيهم هنا بسم الله. تمام،
ابتدي بقى كده اقلب. بسم الله الرحمن الرحيم. بالطريقه دي اوطي النار بقى كده واغطي عليها. طبعا كميه الباميه اللي عندي على قد استخدامي. تمام. طبعا انت استخدمي عندي كده يا حبايبي. خلاص الباميه عندي كده استوت وجاهزه. طبعا الباميه لازم نضيف لها توم. هضيف هنا كده ربع معلقه كده من الثوم، طبعا حسب كميه الباميه اللي عندك. نقلبها كده. تمام يا حبايبي. وكمان هضيف معايا ليمونه اهي. تمام. هنزل بيها كده على الباميه اللي عندي وهي لسه على النار. الخطوه دي بتفرق في طعم الباميه جدا، بتخليها حلوه قوي. بجد جربوا الخطوه دي هتعجبكم جدا، اكتر من انك تحطيها على الباميه وهي في الطبق وكده. لما بتتسبك شويه مع الباميه بتديها طعم حلو جدا. وبكده يا حبايب قلبي الوجبه بتاعتنا كده خلصت. نبتدي بقى كده ان احنا نقدمها مع بعض. بجد الف هنا وشفا، حلوه جدا. يا ريت ما تنسونيش يا حبايبي في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان توصلوا لكل فيديوهاتي الجديده بامر الله. وخلاص اهو داخلين على رمضان، كل سنه وحضراتكم طيبين وبصحه وسلامه يا رب. هنبتدي بقى كده في تجهيز بقى الوجبات لشهر رمضان، وربنا كده يعيده علينا بالخير واليمن والبركات دايما يا رب. نشوف كده بقى وصفتنا كلها مع بعض هتبقى عامله ازاي. وزي ما احنا شايفين كده يا حبايبي خلاص وجبتنا كده خلصت. بصوا الباميه حاجه كده تفتح النفس. بسم الله ما شاء الله، جميله جدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وادي طبق الشوربه الجميل بتاعنا اللي هو الميكس اللحوم، حلو جدا. وادي الحمام معانا اهو، اديته كده كمان تحميره كده. وادي طبق الرز الجميل. طبعا احنا عملنا الرز كتير قوي مع بعض وكلنا اساتذه وشطار. وطبعا ادي طبق المخلل، بشاير رمضان الحلوه. الف هنا وشفا عليكم يا حبايبي على اللي هيجرب طريقتي. وما تنسونيش يا حبايب قلبي في اللايكات بقى والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. شايفين بصوا الشوربه لونها جميل جدا ازاي. واجي طبق الباميه حاجه كده زي العسل وزي السكر تستاهل بقكم. بصوا انا بحب فيها الصوص كده يبقى كتير شويه. الف هنا وشفا عليكم يا حبايبي. ما تنسونيش يا حبايبي في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، في رعايه الله وامنه.